بس قلبك ما بيكذب. من شوي وقت بستك كان قلبك رح يطير من الفرح رفيف، ما فيك تنكري أبدا. أنت متعود تفسر على كيفك اللي بدك إياه، ويلي قدامك شو بتفكر وشو بتحس مو مهم أبدا. أناني وكل يلي بيهمك حالك وبس. أنت عن جد هيك بتشوفيني؟ بعرف إنه كل اللي بيهمك الولد، ما هيك؟ حضرتك كل هالفترة كنت مخبي عني إني أمه الحقيقية لأنكم خفتوا، خفتوا أخده وأهرب، وكان معك حق بهالشي، مزبوط؟ لا تحلم أعطيك ابني عمران، ما رح تاخده مني أبدا، وأوعك تفكر بالورقة اللي موقعني عليها إنك تاخده. أنو ورقة هي؟ أنت عن شو عم تحكي؟ رفيف ما في هيك ورقة منوب. بلا، أنا شفتها بعيوني، ونعمت خانم جابتها. أمي أنا؟ إيه، وهددتني فيها، قالت لي أصحك تفكري تاخديه. ما عم صدق إنك خليتني وقع على الورقة بدون علمي. رفيف ما عم كذب، ما في هيك ورقة منوب. بلا، أنت وأمك ضحكتوا علي كل هالفترة، وما حدا كان صادق معي غير كرم. شان هيك تغيرتي ما هيك؟ صرتي عم تهربي مني ووافقتي على عرضه لكرم. كل شي كان بسبب هالفخ الوسخ والمقرف. رفيف، أنا ممكن أعمل فيكي هيك؟ معقول ألعب عليكي من ورا ظهرك؟ ما بيعنيني، لأني صرت صدق اللي بتشوفه عيوني وبس، وكلامك وأكاذيبك ما عاد تمرق علي خلص. أمي وديما ما بدهم يانا نتزوج أبدا يا رفيف، ليه صدقتي لعبتهم؟ لأنك أنت جزء من لعبتهم كمان. روح من هون بقى. طيب، مثل ما بدك رح روح، بس فكري منيح. إذا عن جد بتحبي كرم، أصحك تشلحي هالمحبس من إيدك، وأنا وقتها بدفن حبي وبمشي. أما إذا بتحبيني عن جد وموافقة إنك تجي معي، فبوعدك إني بحياتي ما رح أتركك. القرار عندك. عمران، خير؟ ليش جاي لهون؟ حضرتك بتعرف الرمان؟ نحن كلياتنا مثل الرمان، من برا منبين كتير قاسيين ومتماسكين، بس من جوا ما حدا بيعرف شو مخبين. لا تحلم أعطيك ابني عمران،
ما رح تاخده مني أبدا، وأوعك تفكر بالورقة اللي موقعني عليها أنك تاخده. أنا ممكن أعمل فيكي هيك؟ معقول ألعب عليكي من ورا ظهرك؟ أمي وديما ما بدهم يانا نتزوج أبدا يا رفيف، ليه صدقتي لعبتهم؟ ما رح تعرف قديش حبيتك، ما حسستك لأنه بعرف أنه مستحيل ضل معك. حاولت كتير شيلك من قلبي ومن عقلي بس ما قدرت. عمران، يمكن مشان هيك وقتها صدقت يلي حكولي اياه وتخبيت منك، هربت وما واجهتك فيه. يا ريتك واجهتيني. خفت كتير واجهك، خفت صدق انك بتحبني وما عم تكذب. وشو اللي بيخوف بهالشي؟ خفت، خفت لانك متجوز وما بصير حتى اني احلم فيك. بس انا رح طلق، هالشي ما له علاقة فيكي. صح أنا انحظيت لأني تعرفت عليكي، بس لو كنتي أنتي ولا ما كنتي، ولو رجعتيلي ولا لا، فأنا كنت أكيد رح طلقها. فلا تلومي حالك أبدا. بتعرفي شو بتمنى؟ كوني انتي وانا ومراد مرتاحين ومبسوطين ونعيش لحالنا هون.